السلام عليكم. مهم من بعد ما صبرت بزاف ما بقيتش قادره نصبر. المهم انا بغيت نوصل هذا الفوكال هذا، بغيت نوصل به ميساج لكاع الوالدين باش مكنتش من هذا المشكل هذا ما يطلع عند حتى شي واحد، وما ما بغيتو يطلع لحتى شي واحد. مهم يعني هذا ميساج مني انا للوالدين. انا نورا من كازا، اللاج ديالي دابا 21 عام، كنسكن في كازا. المهم يعني القصه ديالي انا مع لا فامي ديالي، يعني بابا وماما كل شيء. يعني بالحكم ديال الحكم ان ماما يهوديه وبابا مغربي يعني مسلم. انا هي صغيره في خوتي، عندي 4 ديال خوتي، عندي 2 ولاد وبنت وانا، يعني 4 ديال الخوت. المهم هادوك خوتي كلهم دابا عايشين مع ماما وبابا، كلهم بخير، كلهم قراو، كلهم داروا شي حاجه في حياتهم. انا لا، انا نعاود لكم قصه من الاول. انا فاش ولدتني ماما صرا واحد المشكل خيب في الولاده ديالي. صافي دارت واحد الاوبيراسيون شويه صعيبه. يعني صافي ديك الوقيته فاش ولدتني طوال المشكل قالت لبابا ما نشوفهاش، يعني بابا حساب لا غير تاثرات وهداك الشيء. صافي دهزني وداني عند جداشي اللي هي ماماش بابا، داني عندها. صافي بقيت عندها ملي ناضت ماما ولات شويه وبخير. قال بابا يلا نجيبوها دابا نمشيو لي شي بخير. قالت لي هي اللي ما نشوفهاش. هي اللي ما نشوفهاش. قال لها علاش؟ قالت لي اصلا انت دابا ماما كتكون ولفاتها، يعني خليها عند ماماك وحنايا نعطيوها داكشي باش غادي تربيها. صافي بابا وافق. بقيت انا عند جداتي بالحكم ديال ان جداتي كتسكن غير هي وخو بابا واحد اللي هو عمي. صافي بقيت كبرت معاهم، يعني قريت السلك الاعدادي، السلك الابتدائي والسلك الاعدادي عند جداتي. وصلت الكاتريام في البريفي، داروا لي الطرد بسبب واحد المشكل درتو انا، داروا لي الطرد النهائي. صاي بقيت في الدار مع جداتي تقريبا 2 موراها، يعني عامين مورا داكشي جداتي توفات الله يرحمها. بقيت ساكنه انا وعمي اللي هذاك اللي كان معايا من الصغر، بقيت ساكنه انا وياه. يعني لدرجه انه فاش فات شهر مورا الموت ديال جداتي يجيو لا فامي ديال بابا يقولوا ليه لا ظن سيفهمكم غلط وتشويها وهذه ما تردلهاش البال. صافي كيقول لهم لا غير خليوها انا غنمشي نتزوج وغنجيب لها المراه اللي غتونسها، غير خليوها ماشي سوقكم. تقريبا دازت شي شهر مورا داكشي وليت كنحس بيه كيتقرب مني بطريقه اخرى. فاش كانت باقا جدتي في الحياه كان يعاملني زوين، يخرجني، يضحك معايا، ولكن انا وليت كنحس بانه كيتعامل معايا ماشي عادي. مهم كل مره كيتحرس بيا كنتهرب. المره الاخرى اللي غادي نخرج فيها من الدار هو مشى كان في لاصال وانا يجي جا لقاني ناعسه وقلت ليه انت انا غادي نمشي نخرج. قال لي فيناش خرجي؟ قلت له غادي نخرج نضرب شي دويره وهكا، الدريات كيتسناوني. قال لي لا ما عندك فين تمشي، انا جاي قال لي عيان وباش كتونسيني. صافي انا يعني عادي نونسو، حيت حنا ديما كنبقاو كنلعبوا كارطه، كنبقاو نتفرجوا، كنخرجوا انا وياه نمشي معاه عند صحابو. يعني ولفت. صافي قلت له صافي واخا انا نبقى. صافي بقيت مشى هو دوش، انا يبارك كنتفرج جا هو يجي نعس مني. ممكن عشا هضر على هاد الهضره حيت فريمون مبقيتش قادره نصبر. مهم جا هو نعس فوق مني، انا ندفع فيه ونقول لا، نقول هكا وهكا حتى نطش من فوق منه، خرجت كنجري.
وليت صافي شفت عيت وليت كنقول لا راه واقيلا غير واخد المخدرات ولا، حيت هو مره كان ديما جدتي كتخاصم معاه على الكارو وداكشي. صافي شفت عيش وانا نرجع، مني رجعت نفس المشكل عاوتاني. في الليل قالي والو غتجي تنعسي حدايا، انا راه توحشت امي وراه كنشوف كنشي امي وما تخافيش. صافي شفت عيش وانا تكيش حدا، يعني غير كانه زعما كيشوف فيا جداتي. صافي مني بقيت حدا، يعني ولا باغي يعاشرني معاشره ديال راجل مع مرتو ماشي. صافي كان هذاك هو النهار الاخر اللي غادي نخرج فيه من الدار ديال جداتي، وكون غير ما خرجتش. المهم خرجت، نقول لكم ماشي 12 ديال الليل، ما تبعنيش. صافي خرجت مشيت لواحد الجلطة، بقيت جالسة فيها جالسة نقول لكم شي ساعتين وانا جالسة. جا عندي واحد الولد يقول شنو كديري هنا وهادي، نقولو ماشي سوقك، مع انا نقولو ماشي سوقك، كيشدني من عنقي يقول لي ماشي سوقي. قلت له ماشي سوقك، قلت له انا كنتسنى غير في دارنا، هما دابا غيجيو. قال لي وصافي انا نبقى معاك هنا نتسنى معاك هاد داركم هادو. صافي مني نمشي انا بغيت نمشي ما خلانيش. صافي هادشي بقى يقول لي شوفي وما تخافيش مني، وانا بالعكس انا راه عندي خواتاتي، وانا راه انا هو الولد الوحيد، يعني ما نبغيش شي حاجه خايبه لخواتاتي وهادي. انا تيقتو. صافي بديت كنعاود ليه قلت له شنو طرا ليا وعمي وهادي. هو يقول لي شوفي انا دخلتي لي لخاطري وانا غنديك وغيشبكي مع امي وغيشبكي مع خواتاتي وهادي، وانت شي حاجه ما ضرك، وهذا عمك هذا خاصو يتربى. قال لي هذا عمك هذا خاصو يتربى على هادشي اللي دارلك. صافي انا تيقشو حتى كنتصدم انه قال لي غادي نديك غتبكي مع امي وخوتي وخواتاتي غيديروا لك حل وغيعاونوك وكلهم قارين وهادي، وعمك خاصو يتربى. حتى كنتصدم. مني وصلنا لقيتو ساكن غير تقريبا مع واحد زوج ديال الولاد اللي انا دخلت لقيتهم تما في واحد البيت كارين غير بيت، وهو ما يسكنش هنا في كازا، هو غير جاي خدام من جديد، جاي خدام هنا في كازا. صدمت نقولوا فين داركم كيقول لي غير وقفي هنايا، انا غادي ناخذ غير شي حاجه وغادي نمشيو. صافي شويه كيبانوا لي الدراري خرجوا مشاو كيشوفوا فيا وكيضحكوا وخرجوا مشاو، وهو يسد عليا الباب. صافي وتما طرا داكشي اللي ما كنتش باغا يطرا. يعني انا في اللاج ديال 16 عام، في اللاج ديال 16 عام بوحدي، ما بقيتش فيه، كنبكي وبقيت بنفس الحوايج والدمايات وما بقيتش فيه. المهم تقريبا بقيت مع يومين هكاك، في الاخر قال لي شوفي، مشى جاب لي واحد الحوايج قال لي شوفي سمحي لي انا راه هادي، ولا قلتي شي حاجه راه غادي ندير لك الشوهه وغنقول لهم راه كانت كتنعس مع عمها وهادي. صافي انا تخلعت، يعني انا وليت باغي نخليني غير نخرج. صافي خرجت ومشيت شحال هادشي، يعني مشيت عند البنات ما قلت لهم والو، قلت لهم انا باغي نخدم. قالوا لي فاش تخدمي؟ ماشي كلشي كان عندك، كلشي ما عمرك في حياتك ما درتي شي حاجه، كيفاش تخدمي؟ صافي بقيت مع البنات، وليت انا كنكمي، وليت انا كنخرج
بصراحه ما درت ما عمرني ما تعاطيت الفساد ولا الحرام، ولكن وليت كنكمي معاهم، وليت كنشرب معاهم نهار خارجه وبالليل خارجه. صافي بقيت على ديك الحال تقريبا شي 8 شهور. بقيت 8 شهور. النهار الاخر اللي غادي صافي انا غادي صافي ما نبقاش معاهم. كانت واحد البنت معانا ضربه صاحبها، خصات لها اللحمه بزاف. صافي من تما انا تخلعت وقلت صافي، مشيت صونيت لبابا. ما سولوش فيا، غتقولوا لي عندك خوتك وباك، ما سولوش فيا. خوتي جوج يقراو على برا، خشينا في المغرب مزوجه شاهي بواحد اسرائيلي اصلا ما كيهضرش معايا، كلهم ما كيرضوش يشوفوا فيا، كلهم ما كيرضوش يهضروا معايا. صافي ما سول فيا حتى شي واحد، حتى من بابا ما سولش فيا. بقيت هكاك كنقول غنصوني لا ما غنصونيش، غندل كرامتي غاش نمشي هادي. صونيت ليهم. ملي صونيت لي قال لي بقى كيبكي صراحه، اقسم بالله لا بقى كيبكي كيقول لي نمشي لداركم وانا ما بغيتش لك توصلي لهذا الشيء، ياك نمشي مع عمك ياك نمشي. صافي قال لي شوفي، قال لي جي مرحبا بك، قال لي فينك انا نجي نجيبك، قال لي داركم مفتوحه ليك، ولكن قال لي داكشي دوك الدريات وداكشي اللي كتعرفي غير تنساي. قلت لي صافي واخا انا ما عندي ما ندير بهم. صافي جيت للدار وكانت الصدمه الكبيره عاوتاني هي هادي. قلت لي شنو جايه كدير عندي هادي هنا؟ قال لي حشومه سكشي. صافي مشات تسداش عليها في البيت، بقيت معاه نقول لك هذاك النهار والغد ليه في الصباح. صافي الغد ليه في الصباح جا عندي قال لي شوفي، قال لي هانشي غادي نمشيو، قال لي غادي نمشيو غادي تبقاي في الدار اللي كاينه في انفو، ولا غادي تكون معك واحد المرا غادي تعاوناك وطيب ليك وداك الشيء. قلت في خاطري بديت كنضحك ونقول، قلت في خاطري كانش معايا جداتي ومشات، وهاد المرا حتى شنو غيطرى ليا معاها، وانا ما بقيتش عندي الثقه، ما بقيتش كنثق في حتى شي واحد. صافي قلت له واخا. في الصباح نعست هذيك الليله وفقت في الصباح. مني فقش جات عندك تقول لي مشوقه لك يهضر في داك الموضوع، حتى كنسمعهم كيغوشوا وداك الشيء. هادي ماشي قالت لي لا ما تمشيش لديك الدار وانا مفرشه على الذوق ديالي وهي اصلا تجي غير من اللور، فهمتي يعني ماما هذاك الشيء كامل اللي طالع في الولاده ديالها يعني كان بسببي انا. مهم قالت لي لا هذيك الدار حنا مفرسينها وهذاك الذوق ديالي وديال ولادي وفيهم حوايج ديال ولادي وداك الشيء. قالت لهم ما تمشيش، لا. وداك الشيء اللي طرا بقيت انا في ديك الدار بالحكم انه فيها غير تقريبا غير الفراش ديال البيت وفيها تلفزيون وكوزينه. صافي بقيت فيها بوحدي. يعني في الاول عشت ترونكيل وعجبني الحال تقريبا شي 6 شهور. من بعد ما بقيتش قادره. فيما كنت صوني لماما كتقول لي ما عنديش، سيري عند باباك. صونيش ليا انايا ما عنديش. نفس الهضره كنسمعها في كل ابل، صافي 6 شهور عاوتاني وانا بوحدي. يعني كنخرج كنسهر كنجيب معايا البنات هادي. صافي من بعد بديت كندخل في حاله ديال الاكتئاب حاد. وليت كنفكر شي افكار خايبين، يعني بحال مثلا كنقول شوف انا دابا شحال وانا في الدار شي واحد مسؤول فيا، يعني كيجي وشحال من مره كنكون معصبه ولا مثلا كتكون معايا شي بنت ولا كيكون عندي شرف في الدار ما كنبغيش نحليهم، كيجيو كيدقوا كيصونيو وفي الاخر كيمشيو. كنقول شوف شي نهار الا مت هنايا يعني حتى واحد ما يثق ليا حتى واحد. مهم
صافي عشت هكا، عشت هكا، بقيت هذيك المده جاو خوتي من على برا. المهم لحد الان ما كيهضروش معايا لحد الان، يعني بابا هو اللي كنهضر معاه مره ولا خاصاتني شي حاجه كيجيبها لي. انا دابا تعرفت على واحد الولد، وصراحه كنشكرو بزاف حيت هو اللي وراني كيفاش غادي ندخل ونسمع القصه ديالي للناس، باش حتى شي واحد ما يبقى يظلم ولادو هكا. انا لحد الان يعني ما كنشوفهمش، ما كنهضرش معاهم، ما كيهضروش معايا، يعني هذاك الشيء كامل اللي بيناتنا غير فلوس، كنبغي فلوس كيعطيوهم ليا صافي. مهم يعني انا ديك الام ما غنقولش لكم كرهتها، بالعكس، يعني النهار اللي غير كندير شي حاجه زوينه وكتجبر لي ضحكاش كنفرح انا. مهم كنتمنى تكون الرساله ديالي وصلت. يعني انا حياتي كامله دابا فيها انا وليت حاليا الحمد لله. الحاجه اللي ما ندمتش عليها هو انني وليت كنربي الحيوانات، كنربي المساس، الزنقه. تعرفت على واحد الولد اللي ما ندمتش عليه في حياتي كامله، يعني هذا الولد الوحيد اللي ما ندمتش انني علاش عرفته. و مهم كنتمنى الماما نبقى فيها واخا غير شويه. وصافي هذا هو الميساج اللي بغيت نقول لكم. شكرا.